الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ نتمنى من الله يصيبكم بخير وعلى خير. وكيف نتوما ماشيين مع رمضان؟ واش ماشيين بخير وعلى خير؟ نحبكم دائما تكونوا مزيانين ودائما تكونوا على خير. شكرا بزاف للمتابعين العزاز الغاليين ولصحاب القنوات اللي كيكونوا خلوا لي تعاليق، ولصحاب وللاصدقاء وحبابي وصحابي والاخوان كاملين. الله يحفظكم وينجيكم. شكرا بزاف على التسيمات اللي عملتوا لي، على التعاليق اللي خليتوا لي. شكرا بزاف بزاف اخوتي، راني كنبغيكم كما كتبغيو اختكم رشيده. انا كنبغيكم بزاف بزاف. ودابا اخوتي اليوم الحاد عملت اخوتي، انا ما كيعجبنيش يعني نقسس على نطربه ونفوض وهذه. المهم كنشارك معكم اليومية ديالي اللي كنعمل في رمضان وفي الفطار وكل شيء، الروتين ديالي اليومي اي مراة كتعملو في الدار ديالها. ودابا خوتي جبرتوني اليوم، ولات نجيب الصنداله ديالي. عملت شعلت اللابادوره، عكسنا يطلعوا للسطح معاهم صايمين، علقتهم هما ناشفين، عملت لهم النشاف علقتهم معايا في السرجم، وهانتم كتشوفوا كما كتشوفوا. ودابا جمعت البويض ديالي وجمعتها هنا خوتي، حتى هنا جمعوا البنات عاونوني حتى هما. ايوا انا رديت الحريره، رديتها كما كتشوفوا، ها هي فين هي الحريره ديالي، رديتها. ما كنشاركش معكم الحريره، رديتها بالتعريقه ديالها بكلشي. ورديت الماء باش ندوش القمر، حيت اليوم رديت الماء خوتي باش ندوش لبنتي. هذه هي الكوزينة ديالي، ها هي جمعتها كوثر الله يرضى عليها، هي اللي جمعت الكوزينة، هي اللي خصت المواعين. ايوا الحمد لله واللهم لك الحمد على كل حال. وهذه هي السكنة اختكم رشيده، وهذا هو زيد فهمتي. هذه هي الحياة ديالنا البسيطة خوتي. نتمنى من الله تكثروا لي من اللايكات، تكثروا لي من البصيمات، الله يوقف معاكم والله يجازيكم بالخير. وما ديرش عليها دريوشه، ما ديرش عليها، دائما طالعه سوالف عابله، دائما طالعه سوالف عابله. اجي ويا من هنا باش نجلس ونهضر معاهم. جيت عاود طالعه السوالف ديالها خحت عليا. ودابا خوتي كما شفتوني باش نعمل الفطور، ما نشاركش يا خوتي معكم الفطور هذا النهار هذا، يعني المهم الفطور على قد الحال. حنا دائما حياتنا البسيطة كما كتعرفونا وكما عرفتوا اختكم رشيده ما عمرها تبدل وما عمرها يعني عاد هذيك. ودابا خوتي جيت باش نشكر واحدة الانسانة تلاقيت معاها غير صدفة، تلاقيت معاها غير في الخير، والله يجازيها بالخير. وشكرا بزاف بزاف بزاف. وانتظروا الفيديو اللي بنشارك معكم المشتريات اللي تلاقيتها غير صدفة واللي هي تكلفت به وشراتو لي وعطاتني هديه، زعما احسن هديه عطاتني، والله يكتبوا لها في الميزان المقبول. ودابا ما نقولش السمية ديالها، انتظروا الفيديو اللي ماجي ان شاء الله يا ربي. راني غنحط الفيديو المشتريات اللي تلاقيت بها غير صدفة وتسخرت لي وشرات لي، الله يجازيها بخير والله يخلي لها البنيتات ديالها، الله تعالى وبركة يسهل عليها، والله تعالى وبركة يعطيها الناجح في الناجح في الناجح. وسبحان الله العظيم كنت يعني من خالي كنت تهاود معاها في التليفون، ما عمرها زعما ما هضرتش معاي ولا ما اتصلش بيا ولا زعما التواصل بيناتنا مش حال هادي، ماشي مع من دابا. والله يجازيها بخير وشكرا بزاف بزاف بزاف. انا كنشكرك والله يحفظ لك البنيتات والله تعالى. شحال عندها ريوش، علاش كدير؟ اخوتي غوت فيها تا. شكون اللي عنده العيلة بحال هادي؟ ها السوالف دعابله مطلوقين. هاي كتضحك، ها دير كي دغيا وتضحك دغيا. يلا وقول لهم السلام عليكم الحبايب ديالي، والله تيشروا معاك المتابعين كتبكيها، والله اشكي بها، اشكي بها المتابعين. السلام اخوتي، كنتمنى لاباس، نتمنى كتكونوا كاملين بخير لاباس. المهم جينا لكم فيديو جديد. وضربة وئام. صح ما تديوش على بنتي صايمه. كلمة الكبيده ديالي السلام أخوتي. عطي الشغل كامل اخوتي، والله زعما ما شاء الله عليها. شهادة في الحائط كوثر ديالي، عمل الشغل وما كتعملش التهرنين وما كتعملش الصداع وما كتعصبنيش بحال الكبيرة. انا نقول لكم والله الا كتعصبني يا خوتي كتركب فيا الجنون. وعرفتي يا خوتي شكون اللي مقابل لي انا وشكون دابا اللي. اي حاجه يجاوب عليكم. الانستغرام، الفايس، كل شيء كتجاوبكم كوثر المرضية ديالي. انا راضية عليها دنيا واخره، والله يحفظها لي ونيجيها لي، ودعيوا لي معاها بالنجاح ان شاء الله يا ربي، والله يحفظها لي. والشغل الا ات الشغله، انا وريتكم اخوتي كوزينه وقلت لكم كوثر اللي عملتها، انا راضية عليها دنيا واخره، وكيعجبها الحال ملي كنقول هكا كتعمل الشغل ورمات يدها في الطياب، اي حاجة كتعملها، اي حاجه. وئام بايطه ما تعملهاش. فضحوني فضحوني. ها نفضحوك، الشارفه كتقول لاختها نوض اعمل. ديك النهار اخوتي، نهار الواد رمضان، ماما كانت في الخدمة وتعطلت، ما خلاوهاش تخرج، ايوا قالت لي وئام مشيت حالي الحريره وانا نجي زعما غير نهاد. قلت لها قلت الكوثر، قالت لي واش الكبيرة تعمل الصغيره؟ والله الا قلت لها زعما عملنا الحريره انتينا، كلشي عندي مقطع، كلشي عندي هذه عيبه تردها وتدورها. قالت لي قولي الكوثر، قلت لها اييه، الكبيرة الصغيره، نقول الكبيرة عمل. الايام ديال العوجه اخوتي. المهم السلام عليكم. بالعكس، هو العيد الصغير كيسبق تاع الزواج، عاد سبق كوثر. آه خليها. لا ما يلا. المهم السلام عليكم اخوتي، بعدا كيف نتوما؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي وهذاك؟ عواشر مبروك ان شاء الله يا ربي. كيف ما كتعرفوا دابا اليوم الرابع في رمضان، تبارك الله ها ماشي كيدوز، اليوم الرابع ها ماشي كيدوز، صلاة على النبي، ما فطرنا شي ثابت، 4 ايام دغيا دازت. وكيف ما كتعرفوا اخوتي، احنا كنشاركوا معاكم النهورات ديالنا كيفاش كيدوزوا وابسط الاشياء اللي عندنا صراحه. يعني ايه هيدا اللي ما كيكون والو، كنعملوا معاكم هيدا غير جلسه كنهضروا ونتهاودوا معاكم ونتحاوروا معاكم وانتم عارفين اخوتي. المهم غنخليكم انستغرام ان شاء الله يا ربي في اخر الفيديو، فكنتمنى انكم تدوزوا على انستغرام وشكرا لكم. الكلمة لاله كوثر. السلام. ولا اخوتي. كنجاوب في الانستغرام. السلام اخوتي، كنتم لاباس؟ صحة لاباس؟ كما كتشوفوا اليوم فيديو جديد ومع رمضان، اليوم رابع. رابع نهار في رمضان، وكما كتشوفوا متنساوش like و commentaire، اللي باقي ما اشتركش في القناة يشترك. متنساوش غنخليو الانستغرام ديالنا في الفيديو، متنساوش تدخلوا. ما تنساش تديروا لي البصيمه. عافاكم اخوتي، عافاكم، تفاعلوا مع الفيديو اختكم رشيده. والله اخوتي انتم تشوفوا غير الحالة وهي تعطيكم الخبر، وتشوفوا غير الظروف هي تعطيكم الخبر، والله يهدينا ويهديكم، والله تعالى وبارك يوفقنا ويوفقكم، الله يسهل عليكم اخوتي، والله يحفظكم، والله ينجيكم. وحنا خوتي من خلال الفيديو كندي واحد النظرة على واحد الانسان بلا ما نعاشروه، ولكن مني نعاشرو عاد تسيبو شخص واحد اخر على حساب. انا بالحكم هالفيديو هذا غنخليه لكم خاص بالتجربة اللي تجربت انا مع الناس اللي عاشرتهم والناس ديال اليوتيوب اللي تعاشرت معاهم من الكبير حتى للصغير. وبالخلال اخوتي بزاف منهم كانوا كيوسخوا الصورة ديالي وكيوسخوا النظرة ديالي انا في بعد الناس اللي كعزازين عليه، عزيزه عليهم انا، وكيبغيوني من قلبهم وكيبغيو يعملوا فيا الخير وكيبغي صافي. كما قلت لكم اخوتي، والله يهدينا ويهديهم، والله تعالى يرد بهم الطريق. وعرفت واحد الانسانة يعني طيبة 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 بزاف، وغنخلي لكم فيديو مفاجاة هي اللي باش تعرفوها، ولكن انا ما صورت ما عملت معاها شي حاجه، ماشي كتلاقيني معاها ما هي التصوير، ولا تلاقيني غير في المثال شي حاجة الا كان ضروريه. انا الا بغيت واحد الانسان كان like علشان انا. السلام عليكم اخوتي، وهذا كان الفيديو ديالي معكم، نتمنى من الله يعجبكم، تكثروا لي بصيمه، واللي ما متشاركش في القناة رشيده وئام يتشارك اخوتي باش يبلغكم كل جديد ديالي، والله يحفظكم وينجيكم، وبسلامه عليكم الحبايب.